سبحان الله، القمر طبعا القمر المريخي. سبحان الله، اليوم هاي الظاهرة أنه القمر خلفه مباشرة المريخ. ذاك القمر أحمر، تمنيت الكاميرا تكون أفضل بالزوم مالتها. طبعا سبحان الله بالعين المجردة مبين ملامح القمر. فهذا القمر المريخي أحمر، سبحان الله. يقول لك اليوم مدري هي هاي الفترة إنه أصبح المريخ مختفي وخلف القمر. ولذلك سبحان الله هسه حاليا دا أشوف القمر، أنا عبالي الشمس دخت. سبحان الله الشمس ما بيها هاي احنا نسميها بالعراق النقر. فاكتشفت انه تذكرت انه هذا الخبر اللي قريته، القمر انه راح يصير وراه خلفه المريخ. فسبحان الله هذا القمر المريخي يا اخواني. بلكن شوية نزوم نسوي، بلكن يبين شوية، كل شي ماكو. نسأل الله السلامة والعافية. سبحان الله راح القمر أحمر. طبعا.